عندك بزاف ديال ال commandes وبغيتي تنظم السلعة ديالك في Google Sheet، بقى معايا. غادي نجيو لهنايا، غادي نعملو مثلا حنا عندنا مثلا ال commande. مثلا بغيت نعمل مثلا انا واش هاد ال commande annulات اولا تليفرات اولا باقا ما تليفراتش. غنعمل مثلا ثلاثة ديال الحالات. غنكليك على اليمين، نفس الحاجه، غنعمل menu déroulant. غادي نجي لهنايا، غادي نعمل مثلا annulé. مثلا هادي مثلا اش كيقولوا لها، يعني تانولات. غادي نزيد واحد حاجة اخرى، غادي نعمل مثلا en cours. En cours نقدر مثلا نعمل له واحد ال couleur ديال الصفر. وغادي نزيد حاجة اخرى، مثلا غادي نعمل livré. Livré نعملها بالخضر. صافي. دابا هاد ال commande هادي هي عندنا annulé، en cours و livré. يعني مثلا هاد ال commande اللي جات ليا انا مثلا en cours، صافي كنحطها en cours. يعني مثلا انا جاتني السيد مثلا باغي ال commande ديالو، مثلا السيد annula، كنجي كنعمل annulé. المهم.